عباد الله، النار خلقها الله ودل بها على كمال عظمته وسطوته وجبروته وخلقه. مخلوق عظيم. قال الله: أعدت للكافرين، لها عنق، لها قوام، لها إدراك وتمييز، لها عينان وأذنان، ولها لسان تتكلم به، تتغيظ وتغلي وتفور. قال الله: تكاد تميز من الغيظ. قالت يوما: يا رب، حطم بعضي بعضا، أكل بعضي بعضا. فأذن الله لها بنفسين، فأشد ما تجدونه من برد الشتاء وأشد ما تجدونه من حر الصيف، فذاك فيح جهنم، سعيرها وزفيرها. كلما خبت زدناهم سعيرا. أنطقها الذي أنطق كل شيء. كلما ألقى الله فيها فوجا بعد الحساب قالت: هل من مزيد؟ سبحان الذي جمع في ظلمتها وفي زواياها بين لهيب السعير وبين برد الزمهرير. جعل الله لها أزمة كي تمنع من الانفلات على الخلق في الحشر. تجيء يوم القيامة كما قال ابن مسعود: ولها 70,000 زمام، على كل زمام 70,000 ملك غلاظ شداد يجرونها، فإذا جاءت تغيظت وزفرت زفرة لا يبقى مخلوق إلا جثى خوفا منها. لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، كل يقول: اللهم نفسي نفسي. في ذلك المشهد العظيم تطيش عقول العالمين، وتضع الحامل الجنين، وتشيب الولدان، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. يود الظالم في تلك الساعة لو يفتدي من عذابها ببنيه وأمه وأبيه وصاحبته وأخيه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا، يقول الله: كلا إنها لظى، إنها لإحدى الكبر. خلقها الله تخويفا للبشر